السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. تحية طيبة لكل محبي ومتابعي قناة دقائق صحية. محدثكم عبد الولي العامري، باحث في علوم الصحة العامة والوبائيات. في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى سوف نستعرض مشكلة من مشاكل الصحة العامة والتي بدأت تظهر حاليا في بريطانيا، وهي جدري القردة أو القرود. برغم أنه مرض الجدري قد تم القضاء عليه في الثمانينيات، إلا أن جدري القردة لا يزال يظهر بشكل متفرق في بعض أجزاء من العالم وخاصة أفريقيا. فإلى البداية، بسم الله الرحمن الرحيم. جدري القرود المونكي بوكس مرض فيروسي حيواني المنشأ، يحدث نتيجة التعرض لعضة أو خدش من قبل حيوان مصاب. يمكن أن تستمر العدوى في أي مكان من أسبوعين إلى 4 أسابيع، ونسبة الوفاة الكيس فاتاليتي ريت 10%. جدري القردة مرض نادر، يحدث أساسا في المناطق النائية من وسط أفريقيا وغربها بالقرب من الغابات الاستوائية الممطرة. تمت تسميته جدري القرود في عام 1958 عند ظهور مرض يشبه الجدري بين مجموعة من القرود المخصصة لإجراء الأبحاث العلمية في الدنمارك، ونتيجة لذلك أطلق على هذا المرض جدري القرود. بينما تم اكتشاف أول حالة إصابة بهذا المرض بين البشر في عام 1970 في جمهورية الكونغو الديمقراطية زائر سابقا. بريفالنس انتشار المرض مستوطن انديميك بشكل رئيسي في المناطق النائية في وسط وغرب أفريقيا، تلك الواقعة بالقرب من الغابات الممطرة. اختفى المرض إلى حد كبير حتى خريف عام 2003 بدأت تظهر حالة منه مجددا في الولايات المتحدة الأمريكية، وفي عام 2005 ظهرت فاشية لجدري القردة في ولاية الوحدة بالسودان، وفي عام 2009 ظهرت حالتين للإصابة بجدري القردة في جمهورية الكونغو الديمقراطية. وفي الفترة ما بين أغسطس وأكتوبر 2016 ظهرت حوالي 26 حالة إصابة بالمرض وحالتين وفاة في جمهورية أفريقيا الوسطى. وفي نوفمبر من العام 2019 حدثت 9 حالات وفاة بالمرض في نيجيريا. وفي العام 2020 كان هناك 3 حالات مؤكدة أيضا في نيجيريا. وفي عام 2021 تم اكتشاف 32 حالة مشتبها بها، ومن بين الحالات المشتبه فيها تم تأكيد 7 حالات من 5 ولايات أيضا في نيجيريا. في الشهر الحالي مايو عام 2022 تم اكتشاف أكثر من حالتين مؤكدة في المملكة المتحدة بريطانيا. كوزيتيف ايجنت العامل المسبب هو فيروس جدري القرود مونكي بوكس فيروس، ينتمي إلى جنس الفيروسات الجذرية التي تحتوي على أنواع فيروسية أخرى تستهدف الثدييات من عائلة الفيروسات القشرية الكوردو بوكس فيريني. العائلة الخازنة ريزيرفير هي القوارض القرذان، هي المستودع الرئيسي للفيروس، ويمكن أن تكون السناجب المخططة وسناجب الأشجار والفئران المخططة وكلاب البراري. انكوبيشن بيريود فترة الحضانة، وهي الفترة من بداية الإصابة بالعدوى وحتى ظهور الأعراض، وهي تتراوح من 5 إلى 21 يوما. Modes of transmission طرق الانتقال. انتقل الفيروس من القرود المصابة إلى البشر من خلال التعرض لخدش أو لعضة من الحيوان المصاب، كما يمكن أن ينتقل الفيروس عن طريق الرذاذ التنفسي أو الاحتكاك المباشر بشخص مصاب أو بمقتنياته. كما يمكن أن ينتقل جدري القرود عن طريق التلامس والتعرض للقطرات ومخالطة مباشرة لدماء القرود المصابة بالعدوى أو لسوائل أجسامها أو آفاتها الجلدية أو سوائلها المخاطية. عوامل خطورة المرض. الناس الأكثر عرضة لهذا المرض، الناس الأكثر اتصالا بالحيوانات الحية والميتة من خلال الصيد واستهلاك لحوم الطرائد أو الحيوانات البرية، السكان في جميع أنحاء العالم الذين تقل أعمارهم عن 50 سنة، تناول اللحوم غير المطهية جيدا من الحيوانات المصابة بعدوى المرض، أفراد أسرة الشخص المصاب بهذا المرض. سيمتومز أعراض المرض: حمى وصداع وتضخم الغدد الليمفاوية والشعور بألم في الظهر في العضلات ووهن شديد، فقدان الطاقة، وظهور الطفح الجلدي. ظهور الطفح الجلدي طبعا يظهر بعد 3 أيام من الحمى. يبدأ الطفح الذي يكون على الوجه بنسبة 95% من الحالات، ثم ينتشر على راحتي اليدين وخمصي القدمين بنسبة 75%، ثم إلى بقية أجزاء الجسم. ويتطور الطفح في حوالي 10 أيام من حطوات بقعية إلى حويصلات نفاطات صغيرة مملوءة بالسائل.
Diagnosis and Treatment، التشخيص والعلاج. تضخم الغدد الليمفاوية خلال مرحلة ظهور بوادر المرض في هذا الداء وفي هذا الوباء هي سمة أساسية ورئيسية تساعد في التشخيص وفي التفريق بينه وبين الجدري العادي. المقايسة المناعية الإنزيمية اللي هو الإليزا، اكتشاف الأي جي جي والأي جي إم، استخدام تقنية البي سي آر، وعزل الفيروس بواسطة زرع الخلايا. بالنسبة للعلاج لا يوجد أي علاج فعال وآمن لمرض جدري القرود، إلا أنه تم استعمال لقاح الجدري وبعض الأدوية المضادة للفيروسات مثل دواء السيدوفوفير، وبالإضافة إلى استعمال العلاج بالجلوبولين الإميونوجلوبولين للتحكم بحالات تفشي مرض جدري القرود. اللقاح ثبت في الماضي أن التطعيم ضد الجدري ناجح بنسبة 85% في الوقاية من جدري القردة، غير أن هذا اللقاح لم يعد متاحا لعامة الجمهور بعد أن وقف التطعيم به في أعقاب استئصال الجدري من العالم. ورغم ذلك فمن المرجح أن يفضي ويؤدي هذا التطعيم أو التطعيم المسبق إلى أن يتخذ المرض مسارا أخف، يعني الناس الملقحين يكونوا في منأى عن الإصابة بهذا الداء. الوقاية بريفنشن، أخذ اللقاح الجدري سمول بوكس فاكسين، حيث تشير التقارير إلى أن اللقاح الجدري يقلل من خطر الإصابة بمرض جدري القرود. تجنب ملامسة الحيوانات التي تحمل فيروس جدري القرود والتي تتضمن الحيوانات المريضة أو الحيوانات التي عثر عليها ميتة في مناطق ينتشر فيها الفيروس. تجنب ملامسة أي مادة تلامست مع الحيوانات المريضة مثل الفراش أو الملابس أو غيره. طهي كل المنتجات الحيوانية بشكل جيد قبل أكلها. عزل المريض المصاب بمرض جدري القرود عن الأشخاص الآخرين المعرضين لخطر الإصابة بالمرض. متابعة المخالطين للمريض لمدة 21 يوما. ممارسة قواعد النظافة الجيدة بعد ملامسة البشر أو الحيوانات المصابة، مثل غسل الأيدي جيدا بالماء والصابون واستعمال المعقمات الكحولية. ارتداء قفازات ومعدات حماية عند الاعتناء بالمرضى، كما ينبغي الحرص على غسل اليدين بانتظام عقب الاعتناء بالمرضى أو حتى زيارتهم. منع عمليات نقل الثدييات الأفريقية الصغيرة والقردة وفرض حظر على نقلها مما يؤدي إلى تقليل انتشار العدوى خارج أفريقيا. عزل الحيوانات المصابة بعدوى المرض عن الحيوانات الأخرى ووضعها قيد الحجر الصحي. ارتداء قفازات وغيرها من ملابس الحماية المناسبة عند مناولة الحيوانات المريضة أو أنسجتها الحاملة للعدوى وأثناء ممارسة ذبحها. متابعة بقية الحيوانات غير المصابة لمدة شهر لمراقبة حدوث أي إصابة. نشر الوعي بعوامل الخطر المرتبطة به وتثقيف الناس بشأن التدابير التي يمكنهم اتخاذها من أجل الحد من معدل التعرض للمرض. يجب أن يكون العاملين في المختبرات مدربون والمختبرات مجهزة بالمعدات المناسبة عند مناولة العينات التي تجمع من أشخاص يشتبه في إصابتهم بعدوى فيروس جدري القردة. تطبيق معايير مكافحة العدوى عندما يعتنون بمرضى مصابين بعدوى يشتبه فيها أو مؤكدا بفيروس جدري القردة. الترصد الوبائي والإسراع في تشخيص الحالات الجديدة من أجل احتواء أي فاشيات. ودمتم سالمين، وشكرا لكم جزيلا، ونلقاكم إن شاء الله في فيديو جديد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.